السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. تعيشوا معايا اليوم ان شاء الله النهار في الباديه. وانا في البادية ودخلت لهاد الكوري ديال الدجاج فين كيباتوا وجبرتو موسخ، قلت راه نشطبو ونسكسف عليه شوية وشي حاجة خفيفة ونشوفوا في الاخر كيفاش غيجي، ونشارك معكم هذا الفيديو ان شاء الله، حيت كاين بزاف الناس اللي كيعجبوا لهم الاجواء البادية، كيعجبوا لهم يشطبوا الدجاج، يعيشوا التواضع. مرحبا بكم معايا، ونحاول ان شاء الله نقصر الفيديو باش ما يجيش طويل، نصور لكم غير لقطات هيدا باش الفيديو ان شاء الله ما يجيش طويل. مرحبا بكم، يلا نبداو. انا ساليت بالحق عييت ما شطبتوش مزيان. انا غنعاود نحاول حيت داك الغبار ديالهم ما بغاش يتحيد من الارض ديالهم، على نزت الشكاره الوسخ اللي جمعت من عندهم. واخا حاولت نعاود بالشطابه كما كتشوفوا، والو ما خص ضروري شي حاجة باش نكرر بها داكشي. انا غنحاول نفتش على شي حاجة باش نكرر داك الوسخ اللي بقى في الارض، ونعاود نرجع معكم فيديو اخر ان شاء الله. وهنا نمشي نوريكم الدجاج فين عامل الاستراحة. دخلنا هنايا، الحقيقة حتى هاد البلاصة جاتني موسخه، خصها تشطب. فين جالسين مساكن في الشميشه كيتشمشوا كيرتاحوا، حتى هاد البلاصة خصها تشطب، هاد البلاصة موسخه. المهم انا نعاود ندير معكم فيديو ان شاء الله، نعاود نشطب اخر ونشطب حتى هذا ونوري لكم ان شاء الله كيفاش جا.